حديثنا راح يكون عن الشخير وعن انقطاع النفس أثناء النوم. أكيد شرفني أن يكون عندي في الاستوديو الدكتور سليمان السعيد، استشاري في علاج الشخير وانقطاع النفس. مساك الله بالخير مجددا دكتور. مساك الله بالنور، ونشرف نكون معاكم دكتور. دكتور الله يسعدك. دكتور قبل ما ندخل في موضوعنا، قبل ما نتكلم، مو تسمح لي بس ناخذ اتصال؟ أكيد. ألو مرحبا. هلا بك، حياك الله. هلا وسهلا، تعرفنا باسمك؟ عبد العزيز. عبد العزيز، تفضل يا عبد العزيز، وش سؤالك؟ عندي أنا مشاكل مع الشخير، عانيت منه معاناة. وصلت المرحلة إنه اللي جنبي صحيني يقول بتموت أنت. بسم الله عليك. طيب راجعت طبيب يا عبد العزيز؟ لا والله للأمانة لا. طيب من متى قاعد تعاني في هذه الحالة؟ من 6 سنوات تقريبا. كم عمرك؟ 36. 36. طيب أكيد تابعنا إن شاء الله حلقتنا اليوم إن شاء الله، والدكتور سليمان راح يتحدث عن الموضوع، وأكيد أنك راح تلقى جواب لمعاناتك إن شاء الله، وراح نلقى حل سويا لموضوعك بإذن الله. شكرا لاتصالك عبد العزيز، شكرا لك. طرح جميل لك. شكرا لك. ناخذ اتصال ثاني. ألو مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يسعد مساك أنت والدكتور والمستمعين. الله أهلا وسهلا عزيز، تعرفنا باسمك؟ خالد. الله يحييك. أهلا يا خالد. خالد سؤالك للدكتور يا خالد. أنا ما سؤال، أنا أشارك معاناة سابقة يعني مع المشكلة هذه. ممتاز. يمكن 3 سنوات قعدت في هذه المعاناة إلى أن وصلت لمرحلة أني ما أنام إلا بجهاز يمكن يعرف الدكتور اسمه السيباب. حديث. ممتاز. فإلى في الأخير نصحني الدكتور صراحة، لأن كانت كتلة الجسم عندي فوق 50. وجهني الدكتور قاعد يشوف يعني مر جراحات السمنة إذا في حل عندهم، أو إذا ممكن إنك تسوي عملية. ممتاز. سويت العملية، وممكن بعد عملية تكميم هذه، وبعدها يمكن بشهر أو شهر ونص الحمد لله يعني زالت جميع المشاكل حق التنفس. الحمد لله. يعني صرت أنام طبيعي. يعني اكتشفت إني ما كنت أنام صراحة بعد ما نزل وزن. اكتشفت إن الأول ما أدري شو ما كان. الحمد لله. أكيد يا أخوي خالد، يعني شكرا لك وشكرا على مشاركتك. أكيد في ناس كثير يعني مثل حالتك كانوا يعانوا، لكن يعني التجربة خير برهان، وأكيد الدكتور سليمان راح يعني يشرح لنا وراح يفيدنا أكثر بمثل حالتك. شكرا لك، أتمنى لك السلامة، وشكرا لمتابعتك لجدد حياتك أخوي خالد. يعطيك العافية دكتور. يعني بداية أول شيء، وش الشخير؟ وش يعني هذا الشخير، هذه الآلية، كيف الواحد يصير الواحد هو نايم كذا يطلع صوت من النفس، هو صاحي ما يطلع نفس هذا الصوت؟ تمام. حياكم الله. طبعا صراحة هذه الاتصالين برضو تعكس نقاط كثيرة تخص الشخير وانقطاع التنفس. يعني شفنا بالاتصال الأول هي المعاناة الكلاسيكية لانقطاع التنفس، أن شخص يكون يمر بمرحلة من الشخير، بعدها يفقد القدرة على التنفس ويصير عنده صوت الشرقة أو الشهقة، اللي مثل ما ذكرها الأخ عبد العزيز كأنه مثلا لا قدر الله يموت. طبعا سببها هي أنه يكون في ضيق في مجرى الهواء. هذا الضيق خلال التنفس يسبب صوت اللي هو صوت الشخير. الإشكالية أنه هذا الضيق بعدين يتطور إلى انسداد. إذا صار الانسداد هنا انقطاع التنفس. فهي اضطرابين مختلفات لكنها مترابطة. إذا كان ضيق يعتبر شخير، وإذا تطور يعتبر انقطاع تنفس. طبعا للأسف هذا الشيء يسبب أنه الأكسجين اللي يدخل للجسم يكون قليل. هذا يؤثر على العمليات الفسيولوجية في الجسم. يصير الشخص يقوم من النوم ما كأنه نام، حتى لو أنه نايم 7-8 ساعات. جودة النوم خلال هذه 7 أو 8 ساعات تعتبر جودة متدنية. يعني احنا إذا قلنا ان الشخير يؤدي الى انقطاع النفس، هو يعني هي مرحله ومرحله. صحيح، هي تقريبا خلينا نقول مرحله في البدايه من انقطاع التنفس. اذا اهملها الشخص، اذا زاد الوزن، تطور هذا الضيق الى انسداد. فمهم انه اي شخص عنده شخير ويعاني من اعراض نهاريه اللي هي الصداع، النعاس خلال اليوم، التعرق الليلي، بيحتاج انه يحصل يعني على متابعة مع طبيب، لأنه غالبا يكون عنده انقطاع تنفس. طيب تسمح لي بس ناخذ اتصال يا دكتور. ألو مرحبا.
السلام عليكم، مساء عليك. الخير. مساء النور، هلا وسهلا. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. وانت بخير صحة وسلامة. تعرفنا باسمك عزيزي؟ احمد ابو سيف. اهلا يا احمد، تفضل يا احمد، وش سؤالك؟ سؤالي كنت اسال بخصوص التدخين، له علاقه بالشخير وخاصه السجائر الالكترونيه؟ والله شوف يا احمد، يعني اول شيء احنا راح نتكلم عن عن الشخير وعن اسبابه وان شاء الله طرق علاجه. واكيد يعني التدخين ما جاء في شيء الا اكيد انه سبب مشاكل فيه، لكن سؤال جدا جيد. اكيد ان تابع لنهايه البرنامج والدكتور راح يجاوبك على سؤالك، سؤال جدا مهم. دكتور، في فرق بينهم، بين الشخير وبين انقطاع النفس اثناء النوم. الشخير كيف يصير بالضبط آليته في الجسم؟ طبعا الشخص وهو نايم العادة ترتخي عضلات مجرى التنفس، هذا طبعا يسبب ضيق في مجرى التنفس، وهذا الضيق يترجم إلى صوت شخير. أحيانا يكون الشخص وهو نايم يفتح فمه، برضو هذا الشيء يسبب ضيق في مجرى التنفس، انحراف الحاجز الأنفي. هذا الضيق متى ما تطور إلى انسداد يصبح هناك انقطاع تنفس أثناء النوم. طيب دكتور، في جانا سؤال عن طريق MBC مود، يقول مساك الله بالخير لك وللدكتور، هل الجيوب الأنفية لها دور في الشخير؟ لأني أعاني من الجيوب الأنفية من كم سنة وزاد الشخير عندي. في ربط بين الحالتين دكتور؟ صحيح، طبعا مجرى التنفس هو من الأنف ومن الفم، متى ما كان في إشكالية في أحد من مجاري التنفس هذه طبعا هذا يسبب إذا كان فيها ضيق يسبب شخير. مثل سؤال الأخ عن التدخين، طبعا التدخين يسبب احتقان، هذا أيضا يسبب الشخير. أكيد أخوي أحمد. طيب دكتور، يعني ذكرت لي أنت قبل شوي تحت الهواء عن وش يصير في جسم الإنسان أثناء النوم. صحيح، خلال انقطاع التنفس اللي يصير أنه طبعا كمية الهواء اللي تدخل الجسم تقل، هذا الشيء يأثر على نبضات القلب. العادة نبضات القلب تكون قريبة من 60 خلال النوم، لكن خلال انقطاع التنفس تنخفض تقريبا إلى حدود 40، لأنه ما في أي أكسجين يدخل الجسم. إذا ما صار في أكسجين يدخل الجسم طبعا يتعب المخ، يتعب كل خلايا الجسم. وهذا طبعا يترجم أنه في الأخير المخ ما يقدر يستحمل كمية الأكسجين القليلة اللي ما تدخل للجسم، فيصير فيه الشرقة والفزة اللي ذكرها الأخ في الاتصال الأول. هذه الشرقة والفزة هذه هي اللي الحمد لله يعني تنقذ الإنسان من أنه في فترة انقطاع التنفس أنه ما يكون التأثير إضافي. طبعا إذا صار هذه الفزة نبضات القلب ترتفع من 40 تقريبا تصل إلى 80، فيصير فيه للأسف يعني احتمالية أنه الشخص يصاب بجلطات قلب أو جلطات في المخ بسبب أنه خلال النوم للأسف المخ والقلب يعاني، ما في أكسجين يدخل، نبضات القلب تقل بعدين ترتفع، مع أنه الشخص مفروض خلال فترة نومه يكون الجسم مرتاح، لأنه طبعا الإنسان يقضي ثلث حياته نايم، فإذا كان هذا الثلث جودته سيئة للأسف يؤثر على باقي الحياة. طيب دكتور، الغالب عندنا احنا دائما نقول ان الشخير يكون من سن الشباب وكبار السن. عبد العزيز عمره 36 سنة ويقول لك يعاني من الشخير وما لقى له أي حل. هو طبعا ما راح زار طبيب ولا راح كشف في عيادة. وش تتوقع، وش ننصح عبد العزيز بحيث أن يعني هل هو مفروض أنه يعدل سلوكه الحياتي؟ هل مفروض أنه يروح يراجع طبيب؟ تمام، ممتاز. هنا ندخل على نقطة السبب الشخير عنده. إذا كان أحيانا طبعا السبب الأول هو السمنة، فتقليل الوزن جدا يساعد. خسارتك ل10% من الوزن تقلل من الشخير وانقطاع التنفس تقريبا بنسبة 30%. وضعية الجسم خلال النوم، أحيانا بعض الأشخاص ما يجيه الشخير أو انقطاع التنفس إلا إذا نام على ظهره، هذول ننصحهم بتعديل وضعية النوم. أحيانا يكون تراجع في الفك السفلي، هذا هو اللي يسبب ضيق في مجرى التنفس. هنا ننصح مثلا بخيارات تركيبات الأسنان اللي تقدم الفك السفلي خلال النوم أو التعديلات الجراحية. هذا حاجة جدا مهمة دكتور، هذه لازم نتكلم فيها، نخلي لها محور خاص إن شاء الله. تركيبات الأسنان وأثرها على الشخير. صحيح. يعني ننصح زي عبد العزيز إنه إذا كان سمين يشوف هو من أي الحالات اللي موجودة هذه، وإنه يمشي عليه، سواء كان إذا كان سمنة
ممارسة الرياضة يا دكتور، ممارسة الرياضة هل يعني تساعد من تخفيف الشخير؟ أكيد، لأنها طبعا بتساعد في قوة العضلات في مجرى التنفس برضو، وبرضو تساعد في أكيد تخفيف الوزن، وهذا الشيء يساعد في جودة النوم. برضو ننصح أكيد الأخ أنه يزور أي مركز اضطرابات نوم في منطقته. أكثر المستشفيات الحكومية والمستشفيات الخاصة لديها مراكز متخصصة في اضطرابات النوم. طبعا يسوون له زي اللي هو تحليل للنوم، يساعد الطبيب على فهم المشكلة وبعدها وصف العلاج المناسب. طيب دكتور، في عندنا جانا سؤال يقول وش الفرق بين العلاج السريري، أتوقع المقصود فيه العلاج في العيادة في المستشفى، والعلاج في البيت؟ يقدر الواحد يعالج نفسه أو أنه يتخلص من الشخير وهو في البيت؟ طبعا هنا ندخل على نقطة الأسباب صراحة. العلاج السريري إذا كان يقصد ممكن الخيارات الجراحية، طبعا هذه خيارات مطروحة. أحيانا الخيارات اللي في البيت اللي هي مثل استعمال جهاز السباب اللي ذكر أحد الأخوة، اللي هو جهاز يساعد على توفير الأكسجين خلال النوم، يكون معاه في البيت. طبعا أو بعض الأدوات اللي تستعمل لتعديل وضعية النوم. الجهاز هذا دكتور أقدر أنا أحصل عليه كذا أقول والله أنا بروح أخذه واستخدمه، ولا لازم أروح للطبيب وبإشراف معين؟ لا، يحتاج أول شيء أنه تزور طبيب النوم ويسوي لك تحليل للنوم، وعلى أساسه يختارون نوع الجهاز المناسب لحالتك. دكتور، يعني تكلمنا احنا عن تعريف الشخير وآلية الشخير وأسباب انقطاع النفس، بعض أنواع العلاج، لكن دكتور خلينا نتكلم في محور جدا مهم. يعني إحنا ككبار أو كبار السن ممكن الواحد يقدر يتصرف، ممكن الواحد يعرف وش اللي فيه وش اللي ما فيه. الأطفال، خلينا نتحدث عن الشخير وانقطاع النفس عند الأطفال. تمام. طبعا هذا محور جدا مهم. هرمون النمو لدى الأطفال غالبا يكون في أعلى مستوياته خلال فترة النوم. فإذا كان فيه شخير أو انقطاع تنفس، هذا يسبب انقطاع في مرحلة النوم، مما يؤثر على مستوى هرمون النمو لدى الطفل. فتخيل طفل كل يوم يعاني من نقطة أنه هرمون النمو ما يكون في أفضل أحواله. طبعا هذا له تأثير يعني جدا خطير على صحة الطفل. لذلك ننصح الأهل متى ما شافوا أن الطفل حتى لو كان عنده فقط شخير، ما هو فقط انقطاع تنفس، مهم أنه يعرض على طبيب أنف وأذن حنجرة وطبيب أطفال. طبعا هذا الشيء بيساعد في وصف العلاج المناسب، اللي غالبا يكون إزالة للحمية أو اللوزتين. وهذا الإجراء جدا يفرق في حياة الطفل. يعني الحمد لله هو إجراء يعني معقول أنه سهل نسبيا، ولكن يفرق كثير. هل الأسباب دكتور اللي تصير للكبار، يعني مثلا زي ما ذكرت السمنة، بعض العيوب الخلقية اللي تكون عند الكبار برضو تكون برضو عند الأطفال؟ هو غالبا السبب الشائع لدى الأطفال اللحمية واللوزتين، لكن للأسف متى ما أهملنا الانقطاع التنفس يصير عندهم اللي هو مستوى السمنة أعلى، بسبب أنه برضو يأثر على عملية الأيض لدى الطفل. طيب تسمح لي ناخذ اتصال دكتور؟ ألو، مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تعرفنا باسمك أخوي؟ علي عسيري معك من أبها. أهلا أخوي علي، وأهلا بأهل أبها. تفضل سؤالك أخوي علي. أنا أعاني من مشكلة بسيطة. سويت تركيبة أسنان قبل فترة، وبعدها أو في أثناء التركيبة في الأسنان صار عندي خفقان في القلب، صار يصحيني من النوم بكثرة. يعني أصحى زي ما يقولوا ويطير نومي، أقعد. حياك أخوي علي، بس تركيبة الأسنان تقصد فيها تركيبة لعلاج الشخير أو؟ لا، اللي سويتها تركيبة أسنان عادي. أنا سمعت الطبيب قبل شوية الله يعطيه العافية يتكلم عن أنه تركيبة أو ارتخاء الفك أو حاجة. أنا خايف أنه تكون سبب الشيء. إيه، بس التركيبة اللي أنت استعملتها هي مثلا طقم أسنان أو تركيبة لعلاج سوى لك يا دكتور مختص لعلاج الشخير؟ لا، تركيبة تجميلية تجميلية. تمام. ممتاز أخوي علي. تابعنا إن شاء الله أكيد، وراح يجاوبك إن شاء الله الدكتور على السؤال. شكرا لك، شكرا لاتصالك. شكرا. ناخذ اتصال ثاني دكتور، تسمح لي. ألو. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا وسهلا. مساء الخير. يا هلا وسهلا. تعرفنا باسمك؟ أبو وسام من الرياض، الله يحفظك. أهلا وسهلا يا أبو وسام.
الله يعطيك العافية. تفضل سؤالك. أنا بسأل الدكتور الله يسعدك. كان عندي طفل عمره 4 سنوات من تقريبا حول شهر، يعني عنده شخير أول ما كان موجود، فأحيانا ينقطع النفس. فما أدري، يعني أنا عرفت على طبيب أطفال من قبل أسبوعين، هل اللوزتين إذا كانت متضخمة يعني الوقت المناسب إني أشيلها يعني في العمر هذا 4 سنوات، أو يعني ما أدري وش الأسباب اللي ينقطع النفس يعني بالذات في الليل وهو نايم. ممتاز ممتاز يا أبو وسام. عمره 4 سنوات الطفل. حاب تسأل شيء نعم. دكتور؟ لا بد واضح. يعني تقريبا من شهر يعني الحالة هذه. ممتاز ممتاز يا أبو وسام. أكيد الدكتور راح يجاوبك على سؤالك. شكرا لك، شكرا لاتصالك، وأتمنى لك السلامة ولطفلك. وشكرا جزيلا لكم. شكرا لك عزيزي. دكتور، ناخذ السؤال هذا برضو اللي جاينا عن طريق تطبيق MBC مود. يقول يا ليت تسأل الدكتور، أنا عندي شخير وسويت اختبار نوم وسويت فحص جيوب وكل شيء تمام، بس طلعت المشكلة في سقف الحلق، وقالوا لي لازم أسوي عملية قص سقف الحلق وأنا متخوف. طيب دكتور، ناخذ أول شيء سؤال أخونا علي اللي وحنرجع نستكمل موضوع الأطفال، لأن أبو وسام سؤاله صحيح. جدا مهم في الشخير عند الأطفال. تركيبة الأسنان تجميلية، أتوقع أنه سوى زراعة أو تركيبة كاملة وصار يحس بخفقان. ممكن يكون النفس إذا قل عنده هذا يؤدي لأن خفقان يكون عنده. أي طبعا، هو صراحة ما في دراسات تتكلم عن تركيبات الأسنان التجميلية وتأثيرها على صحة القلب. أحيانا إذا كان التركيبة حجمها كبير ممكن يأثر على اللسان، أنه ما يكون له مكان كافي فيرجع الخلف، يسبب انقطاع تنفس، يصير خفقان القلب. هذه ممكن أحد الأشياء أو المسببات. لكن مهم أنه تزور طبيب الأسنان اللي سوى لك تركيبة يعني للمتابعة. غالبا أنه يعني هي أسباب أخرى، لكن صادف أنها توافقت مع وجود تركيبة أسنان تجميلية. دكتور، صديق البرنامج أبو وسام يقول أنه عنده طفل عمره 4 سنوات، من قبل شهرين صار يعاني من الشخير وانقطاع النفس، وهذا طبعا أكيد الأمر مسبب له إزعاج أكيد والوالدته. يس طبعا غالبا يكون السبب هو التهاب في اللوزتين أو تضخم في اللحمية. والعلاج اللي ينصح به عالميا طبعا إزالة اللحمية واللوزتين، ويفضل أنها يعني تتم غالبا في ممكن في يعني غير، في ناس يقول لك والله أنا خاف ولدي أو ودي أسوي له عملية، رغم أن شاء الله أنها بسيطة يعني العملية هذه. يعني ما في علاج مثلا علاج دوائي، علاج شغلة ثانية غير العملية؟ ممكن يكون في أسباب ثانية غير كذا. إذا أحيانا إذا كان السمنة موجودة ممكن تخفيف الوزن، لكن غالبا أنا أتفهم النقطة أنه ممكن الأهل يتخوفون، لكن للأسف ترى تأثير انقطاع التنفس الشخص في مرحلة النمو يأثر على أشياء كثيرة. يعني مثل ما ذكرت لك هرمون النمو غالبا فقط يكون في أعلى مستوياته في خلال النوم. فإذا كان فيه انخفاض في مستوى هرمون النمو هذا له أثر كبير على صحة الشخص. يعني أبو وسام، احنا ننصحك أنك تروح تزور الطبيب أنف وأذن وحنجرة. أنصح طبيب أنف وأذن وحنجرة. أنف وأذن وحنجرة، وإن شاء الله قدامه العافية يا رب إن شاء الله. طيب بالنسبة لصديقنا اللي سأل عن سقف الحلق يقول إني أنا قالوا لي تسوي عملية قص سقف الحلق وهو متخوف منها. هل العملية يعني تكون خطيرة ولا بسيطة إن شاء الله؟ طبعا هذه عند برضو أطباء الأنف وأذن حنجرة. العمليات الجراحية هي أحد الخيارات. أحيانا برضو الخيارات الغير جراحية مثل استعمال جهاز السيباب أو تركيبات الأسنان، برضو هذه تعتبر خيار. هو في النهاية سبب الشخير أو انقطاع التنفس ضيق في هذه المنطقة، منطقة سقف الحلق. أحيانا تكون علاجها عن طريق تقديم الفك السفلي، هذا يعطي مساحة أكبر لمجرى التنفس. طبعا يكون التقديم عن طريق تركيبات الأسنان، خيار غير جراحي، أو طبعا يكون برفع سقف الحلق اللي هو خيار جراحي. فالحمد لله يعني الخيارات متوفرة سواء غير جراحية أو الجراحية. طيب في سؤال جانا برضو يقول شكرا دكتور سليمان، جربت النايت جايد على نصيحته وأفادني في علاج صداع. كنت
صداع كنت أعاني منه وصار السبب أني أضغط على فكي خلال النوم. صح، في ناس تحس أنه كنا ياكل أو أنه كذا يعني فكه كذا ضغط عليه وهو نايم، هذا برضو ممكن يسبب مثل هذه المشاكل. صحيح طبعا، الله يديم عليه الصحة والعافية. في أكثر من 70 اضطراب نوم تخيل. واحد منها اللي طبعا اللي هو الجس على الأسنان، وطريقة علاجه تركيبة يضعها الشخص مختلفة عن تركيبة الشخير وانقطاع التنفس. هذه التركيبة فقط هدفها أنها تفصل الأسنان العلوية عن السفلية، فيكون مريح للعضلات. هذا الشيء طبعا يريح من الصداع خلال إذا صح الشخص من النوم. طيب ممتاز. برضو سؤال عن طريق تطبيق البرنامج، يقول السلام عليكم، حاب أسأل الدكتور عن الأنين وقت النوم إيش أسبابه؟ له علاقة دكتور من الأسباب اللي ذكرناها أو يعني يكون من ضمن موضوعنا؟ لا الصراحة هو طبعا له أسباب عادة غير معروفة. بشخص يتعود على هذه العادة، لكن الحمد لله ما يأثر على التنفس حسب الدراسات. يعني ممكن أنا أتوقع، ما أدري وصحح لي يا دكتور، بدي أتفلسف شوي. أتوقع الأنين يكون من يعني يكون ألم شيء بسيط، أو أن الأحلام قاعدة تترجم الأنين الواحد ممكن طبعا حتى الكلام خلال النوم هذه واحدة من الاضطرابات. صحيح. الحركة وقت النوم. طيب إذا كان هذا الموضوع مزعج، وش تنصح مثل صديقنا أو صديقتنا وش يسوي؟ مهم أنه يزور مركز اضطرابات النوم، يكون في اختبار للنوم، نتأكد أنه هذا الأنين ما يصاحبه أي اضطراب نوم آخر مثل انقطاع التنفس. ممتاز. طيب دكتور، خلينا نتحدث عن حاجة جدا مهمة، اللي هو دور طبيب الأسنان في دور طب الأسنان في علاج انقطاع النفس أثناء النوم. طبعا قطاع التنفس أحيانا يكون من مجرى الفم، وفي هذه الحالات اللي نسويه طبعا تركيبة يلبسها الشخص خلال وقت النوم. طبعا هذه التركيبة تخلي الفك السفلي في وضع معتدل خلال النوم. هذا الشيء يوفر مجرى هواء أوسع، مما يؤدي أنه الأكسجين والهواء اللي يدخل الجسم يكون في مستوى معتدل، يمنع إن شاء الله اللي هو الشخير وانقطاع التنفس. مؤقت هذا الجهاز ولا على طول يصير استخدام؟ لا، يحتاج إنه يستمر عليه أحيانا إذا كان مدى الحياة يعني، ولا بس فترة يعالج يعني هو؟ أحيانا الشخص يكون عنده مثلا سمنة وانقطاع التنفس ما يساعد عملية الأيض تكون في أحسن مستوى. كثير من الحالات نشوفها إنه الشخص يستعمل التركيبة إلى ما يكون الوزن جيد، بعدها إن شاء الله يعني ما راح يحتاج إنه يستمر عليها. طيب دكتور، خلال 30 ثانية، إحنا للأسف يعني وصلنا نهاية برنامجنا بسرعة، خلال 30 ثانية نصيحة لمن يعانون من الشخير وانقطاع النفس. طبعا في واحدة من الدراسات الأخيرة اللي طلعت قالت أنه تقريبا 25% من السعوديين فوق عمر 30 يعاني من انقطاع التنفس. والإشكالية أنه كثير من الحالات 25% في السعودية، والله نسبة كبيرة جدا. ودراسات كثيرة قالت 85% من اللي عندهم انقطاع تنفس ما يدري أن عنده انقطاع تنفس. يقوم من النوم يكون عنده صداع صباحي، نعاس ما يدري كثير، أنه نايم، كان جالس زي كذا. فمهم صراحة أن احنا يعني يكون عنده وعي أكثر. إذا شفت شخص عنده شخير حاول أن ننتبه على نقطة أنه ممكن هذه المشكلة تطور إلى انقطاع تنفس.